السلام عليكم ورحمة الله. دي مكوى بخار مولينكس فيها مشكلة بسيطة بإذن الله هنشوفها مع بعض. المكوى دي بتشتغل عادي، وأول ما تسخن والترموستات يفصل بتتأخر في التشغيل وحرارتها غير طبيعية، والترموستات غير مستقر في التشغيل والفصل. هنوصل الكابل بمصدر التيار الكهربي وهنفتح الترموستات ونلاحظ لمبة الإشارة وعداد الأمبير. كده لمبة الإشارة نورت وعداد الأمبير سحب الأمبير والسخان شغال، ولكن بمجرد الترموستات ما بيفصل المكوة دي ما بترجعش تشتغل تاني بسرعة، بتبرد زيادة عن الطبيعي. هنفك المكوة دي علشان نوصل للمشكلة مع بعض. هنفك التوصيلات من الروزيتا بمفك عادة صغير، وأنصحك تكتب الأسلاك بالألوان بتاعتها في ورق علشان ما تنساهاش أثناء التجميع. هنفك هنا الغطا بتاع لمبة الإشارة بمفك رفيع. وكده الحمد لله بفضل الله فكينا كل أجزاء المكوى ووصلنا للبليتة الألومنيوم اللي فيها السخان والترموستات. المشكلة اللي في المكوى دي سببها خلل في الترموستات مش مظبوط أثناء الفصل والتشغيل، فاحنا هنفك الترموستات ده وهنبدله بترموستات جديد سليم. هنفك أول حاجة المسامير اللي فيها الأسلاك.
بعد ما فكينا الأسلاك هنفك المسامير اللي مثبتة الترموستات في البليت الألمونيوم. الترموستات اللي راكب في المكوة ده صحيح بيوصل الكهرباء للسخان وبيفصل، ولكن درجة الحرارة بتاعة التشغيل والفصل بتاعة الترموستات مش مظبوطة، فاحنا هنركب ترموستات جديد مكانه. الترموستات الجديد اللي هنركبه ده جودته عالية جدا وأفضل نوع موجود في السوق. هننضف بس البليتة الألمونيوم دي من الوبر اللي عليها والأملاح بتاعة المية، وهنرجع تاني علشان نركب الترموستات الجديد. كده نضفنا البليتة دي كويس من الترسبات اللي كانت عليها، وهنركب الترموستات الجديد. وبعد ما نربط الترموستات في البليتة الألمونيوم ونركب الأسلاك بتاعته، هنرجع كل مكونات المكوة زي ما فكناها بالظبط بنفس الترتيب.
بعد ما ربطنا كل أجزاء المكوة وقفلناها، هنبتدي نجرب المكوة ونشوف الترموستات في الفصل والتشغيل. وهنوصل كابل المكوة بمصدر التيار الكهربي ونلاحظ عداد الأمبير ولمبة الإشارة والبكرة بتاعة الترموستات. هنفتح الترموستات لحد ما اللمبة تنور، وبعدين هنستناها لما تفصل، وكل شوية هنعلي سنة عشان نطمن على الترموستات في الفصل والتشغيل. كده الترموستات شغال معانا والمكوة شغالة. كده المكوة فصلت معانا. هنعلي درجة حرارة الترموستات، وكل ما المكوة تفصل هنرفع درجة الحرارة تاني علشان نطمن على الترموستات في الفصل والتشغيل. بعد ما اطمنا على الترموستات في الفصل والتشغيل، هنشوف دلوقتي البخار، وكده الخزان بتاع المية فيه مية. وهنفتح زرار البخار وهنلاحظ خروج البخار من أسفل المكوة من عند فتحات البخار. واضح معانا كده إن المكوة تمام. وهنشوف لو في أي تنقيط للمية. كده المكوة الحمد لله بفضل الله تمام ومفيش أي تنقيط فيها. لو استفدت من الفيديو اعمل له لايك واعمل له مشاركة علشان غيرك يستفيد. ولو أول مرة تزور القناة اعمل اشتراك للقناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة بإذن الله. وإذا نظرت أعلى يمين الشاشة ستجد قائمة تشغيل بكل مكاوي البخار اللي اتصلحت في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.